يا هلا وسهلا فيكم من جديد. تعتبر السلامة النفسية طبعا حجر زاوية للانطلاق في مسارات الحياة العلمية العملية والاجتماعية، والتي قد تتأثر بعوامل عدة بين حين وآخر. صحيح، والعوامل هي كل ما يطرأ على الشخص من حصول حدث أو تغير فصل أو ذهاب لمكان ما ونتاجها من فرح أو سعادة. إذن الحديث أكثر عن هذا الموضوع ينضم إلينا عبر الأقمار الصناعية من جدة الدكتور محمد الحامد الاستشاري النفسي. صباح الخير دكتور. حياك الله يا دكتور. حياكم الله جميعا، وصباح الخير عليكم وعلى المشاهدين والمشاهدات الكرام، وصباحكم عسل إن شاء الله. أهلا وسهلا. الله يحييك. يعني بداية نفسر لنا لماذا يعاني ساكن المدينة أكثر من غيره؟ طبعا معروف قطعا على مستوى العالم ككل أن المدن، عندما نتحدث عن المدن لابد أن نفرق ما بين المدن المكتظة بالسكان والمدن الصغيرة. طبعا المدن الصغيرة عادة لا يعاني فيها الفرد كما يعاني في المدن المكتظة. سر التوتر والتعب النفسي الذي قد يعاني منه من يسكن في المدن المكتظة هو طبعا حالة الازدحام بالدرجة الأولى، حالة التنافس بالدرجة الثانية على الموارد، على الوظائف، على السكن. النقطة الأخرى أيضا غلاء الأسعار الناتج عن وجود عدد كبير من السكان في منطقة جغرافية محددة. هذه الأمور كلها تولد درجة عالية من الضغط. أيضا لو تحدثنا عن هذا الأمر في بلادنا مثلا، بلاش نتكلم عن دول العالم. في بلادنا مثلا الدول المكتظة عندنا مشكلة في قيادة السيارة، لأنه الطرق أصبحت مزدحمة، وهذا يولد درجة عالية من الضغط النفسي. لا يوجد لدينا نقل عام على الإطلاق، وإن وجد فهو غير صالح للاستخدام على الإطلاق. هذه نقطة. النقطة الأخرى ثقافة قيادة السيارة لدى المجتمع حقيقة فيها خلل وخلل واضح. للأسف رغم أنه قوانين المرور بتطور يوم عن يوم، بيكون في اجتهاد من الإدارة العامة للمرور في تطوير قصة وضع أنظمة للسيطرة على السياقة والقيادة بطريقة متهورة أو في حالة عدم احترام أنظمة المرور. إلا أن ثقافة المجتمع للأسف لا زالت ثقافة لا تحترم هذه القوانين، وتفتقر في كثير من الأحيان إلى الذوق في عملية القيادة، والتي نحن بحاجة إلى أن نلقي الضوء عليها كثيرا. لذلك السكنة في المدن المكتظة بالنسبة لنا مثل الرياض وجدة يعتبر فيه درجة عالية من الضغط النفسي قطعا، نتيجة للازدحام، نتيجة للاكتظاظ، نتيجة أيضا لتعدد الثقافات في هذه البقعة الجغرافية المتسعة نوعا ما. نعم. دكتور، احنا نعي يعني هذا الأمر، نعي إنه والله الناس قاعد تتعرض إلى ضغوط نفسية خصوصا سكان المدن الكبيرة. يعني بسألك وين عن ثقافة السلامة النفسية يعني، وهل يجب أنه والله كل شخص يقدر هذا الأمر لدى الآخر؟ السلامة النفسية تنبع من رغبة ذاتية لدى الفرد بالدرجة الأولى، وأيضا تنتج عن رفع مستوى التوعية من قبل المختصين بهذا الأمر. السلامة النفسية في مثل هذه الأمور تنحصر في جزئية واضحة تماما، وهي التأقلم مع البيئة المزدحمة، والتعود على أن نتعامل مع الضغوط النفسية المحيطة بنا بدرجة عالية من الاسترخاء، وبدرجة عالية من الطمأنينة، وبدرجة عالية من التقبل. هذا لا يعني البرود طبعا. عندما نتحدث عن استرخاء وطمأنينة لا نعني البرود وعدم العمل أو الارتكان إلى الهدوء المبالغ فيه، لا، احنا لا نتحدث عن هذا الأمر، وإنما نتحدث عن درجة من الاسترخاء ودرجة من حسن إدارة الوقت. طبعا أحد أهم بنود السلامة النفسية تقليل درجة الضغط اللي بيواجهه سواء الموظف أو سواء العامل أو سواء كل من لديه مصدر للضغوط، وفي الغالب مصادر الضغوط هي العمل والأسرة بالدرجة الأولى. عملية تنظيم الوقت وإدارة الوقت، التايم مانجمنت، مهمة جدا جدا في عملية التخفيف من الضغوط. هذه من الناحية الأولى. الناحية الثانية تعديل طريقة النظر إلى المثير الخارجي. عادة معروف في قوانين علم النفس والطب النفسي أن المثير الخارجي لا يسبب القلق، ما يسبب القلق هو إحساسي وإدراكي وترجمتي وتفسيري لهذا المثير الخارجي. فبالتالي عملية تعويد الإنسان أو عملية ممارسة هذا الأمر من خلال العيادات النفسية بعملية تعديل برمجة الدماغ فيما يخص النظرة الخارجية والتفسير الداخلي والإدراك الداخلي للمثير الخارجي، هذا قد يساعد من تخفيف الضغوط بدرجة كبيرة.
فممكن الإنسان يصبح أكثر استرخاء إذا عدلنا هذا الجانب لديه. نعم. دكتور، أنت ذكرت الاكتظاظ، وأكثر يعني أهم أنواع الاكتظاظ في المدن هو اكتظاظ المرور، ولكن أيضا ألا تعتقد أن الاكتظاظ في المدينة يؤدي إلى أمراض أكثر، عدوى أكثر، ممكن اكتظاظ المستشفيات أيضا؟ هل هذا يؤثر أيضا على السلامة النفسية؟ هو اكتظاظ السكان عادة لابد أن تكون له آثار سلبية من عدة نواحي. نعم. التلوث البيئي، اكتظاظ السكان، المستشفيات، نقل العدوى من المستشفيات، هذه كلها أمور موجودة. لكن لو أخذنا بقوانين السلامة في كل هذا الأمر وفقا للمعطيات الدولية المتعارف عليها، استخدمنا كل وسائل السلامة المتاحة من كافة النواحي، أعتقد أن الأمور هذه ممكن تخف كثيرا. يعني حتى على مستوى مثلا قضايا الحرائق واشتعال الحرائق والأمور السلامة التي لها علاقة بالمباني، لو اتخذنا الإجراءات المناسبة. نعم، إذا اتخذنا الإجراءات المناسبة والإدارات المسؤولة عن هذا الأمر أشرفت إشرافا جيدا ودرجة التوعية ازدادت من خلال الإعلام، أنا أتوقع أنه الحياة في المدينة لها ميزة مقابل الحياة في القرية أو في المدينة الصغيرة. الحياة في المدينة تتوافر فيها كافة الخدمات وتتوافر فيها كل السبل لحياة تنافسية يحقق من خلالها الإنسان الأهداف التي يسعى إليها، بينما الحياة في المدن الأصغر أو في القرى قد تكون ريلاكسنج ومسترخية وفيها كثير من الراحة، لكن قد لا يحقق الإنسان كل طموحاته في هذه المدن الصغيرة. نعم. دكتور، كثير من الناس خصوصا في المدينة، ومثل ما ذكرت عشان ما نروح بعيد، يعني مثلا مدينة الرياض، الزحمة اللي فيها، الضغط مثل ما ذكرت، يعني نوعا ما قلة وجود متنفس يعني، فيميل إلى العزلة، بحيث أنه والله بيته المسجد الدوام، البيت يرجع. هذا الأمر يعني يساعد على صحة السلامة النفسية، أو ربما يكون له أمر عكسي. والله بالطبع حيكون له أمر عكسي طبعا. لما يكون الإنسان منعزل عن المجتمع، لما يكون الإنسان يفتقر إلى الترفيه الذي يحتاج إليه. طبعا أنت ذكرت نقطة هامة الآن ولا بد أن نتعرض لها ونسلط الضوء عليها. قصة عدم وجود أماكن ترفيهية ومتنفسات في البلد، في الرياض، في جدة، في كل الوطن حقيقة. نحن نفتقر إلى هذا الأمر. لا توجد مسارح، لا توجد سينماهات، لا توجد أي مناطق ربما يفرغ فيها الشاب وحتى غير الشاب، يعني كل الأعمار تحتاج إلى أماكن من هذا النوع لممارسة نوع من تغيير الجو، ممارسة نوع من تنفيس الضغط، ممارسة نوع من خلق راحة نفسية وإعادة شحن لبدء يوم جديد بطاقة أعلى. المتنفسات هذه قضية هامة وطرقت في الإعلام كثيرا، ولكن إن شاء الله نتمنى أنه القادم يكون أفضل. طب دكتور، لأنه ما في متنفس، يعني هل الانكباب على التكنولوجيا، التقنية، وأيضا وسائل التواصل الاجتماعي والإنترنت، هل يؤدي إلى بالعكس، يعني هل هو جيد للسلامة النفسية أو هو ممكن يؤثر سلبا؟ هو جيد من ناحية أنه ممكن يدينا متنفس نوعا ما، وهذا حاصل. يعني الآن جروبات الواتساب والتويتر والفيسبوك ووسائل التواصل الاجتماعي ربما قاربت الناس وقاربت الفكر وطرحت على الطاولة أمور ربما ما كنا نتخيل أن نتناقش في يوم من الأيام بهذه الجموع وبهذه الأرقام، وهذا شيء إيجابي. لكن الجانب السلبي في هذا الموضوع أنه حيصبح الموضوع فيه نوع من الإدمان، في قصور في جوانب أخرى من الحياة. الضرر الناتج عن الأشعة الناتجة من الأجهزة الذكية اللي تبثها واللي ممكن تؤثر على صحة الإنسان، سواء النظر أو سواء موجات الدماغ وتأثيراتها بعيدة المدى، والتي لم تدرس بما يكفي من الناحية العلمية، لا توجد عليها دراسات كافية. يعني هل فعلا تعمل اكتئاب بهذه الإشاعات اللي ذكرتها؟ ما نقدر نحدد أنها تعمل اكتئاب من غير دراسة علمية واضحة، لكن يبدو لي أنها قد تعمل اكتئاب من ناحية امبيريكال، يعني من ناحية كده من مشاهدة وملاحظة تأثيراتها من خلال على الأقل ناحية واحدة، اللي هي ناحية العزلة الشديدة اللي أصبحت في داخل المجتمع، لدرجة أننا في داخل المجلس الواحد والصالون الواحد قد يكون هناك عدد كبير من الأفراد وكل واحد مشغول بجهازه ولا حتى يدار حوار في داخل المجلس للأسف. نعم دكتور، يعني مثل ما ذكرت عودة للمدينة، هذا الضغط العالي، قلة وجود متنفسات، يعني وقاعدين نتكلم هذه الأمور تقود، يعني هي السبب لقيادة كثير من الشباب. نشوف ظواهر كثير منتشرة منها مثلا التدخين وما إلى ذلك، إنها ممكن تقود إلى ممارسات خاطئة. قطعا ليس التدخين فقط، ولكن خلينا نتحدث عن مشكلة وطنية وهي المخدرات. المخدرات الآن منتشرة بين الشباب السعودي بأرقام مخيفة حقيقة، ونحن بحاجة ماسة الآن أكثر من أي وقت مضى
لأن يكون هنالك متنفسات للشباب، لابد من وجود أندية في الأحياء، لابد من وجود مسارح، لابد من وجود سينما، لابد من وجود أماكن يمارس فيها الترفيه، شواطئ مفتوحة وليست شواطئ مغلقة لا يستطيع دخولها أحد. هذا الكلام مهم جدا إذا أردنا لشبابنا أن يرتقي، وإذا أردنا أن نعيش بطمأنينة وبعيدا عن التوتر والضغط النفسي. نعم بالتأكيد. يعني نتمنى لك يا دكتور طبعا إجازة نهاية أسبوع سعيدة بإذن الله. نشكرك على تداخلك معنا طبعا من جدة الدكتور محمد الحامد الاستشاري النفسي. شكرا لك. شكرا دكتور. شكرا لكم وللجمهور الكرام، أهلا بكم. شكرا لك.